الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن والحنجرة، دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر جامعة القاهرة، زمالة الجمعية العالمية للشخير وأمراض النوم، زمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، أستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. دراسات متعددة اتكلمت عن وجود علاقة طردية بين الشخير وخطر الإصابة بالنوبة القلبية. بتقول إن فرص الإصابة بالنوبة القلبية بترتفع بنسبة تقارب 35% عند الأشخاص المصابين بداء الشخير أثناء النوم، وخطر الإصابة بالسكتة بيرتفع عندهم بنسبة تقارب 65% عن الأشخاص العاديين. الخطر الأكبر إنك تعامل نفسك إنك شخص عادي مش محتاج لوقفة علاجية برغم الظواهر اليومية اللي بيسببها الشخير، زي الصداع والعصبية اللي بتوصل للعدوانية أحياناً، وقلة التركيز والنسيان المتكرر والإرهاق وارتفاع ضغط الدم. أسباب الشخير متعددة، بعضها ينفع تجنبه أو الاجتهاد الشخصي فيه، زي إنقاص الوزن وتغيير وضع النوم ووقف التدخين والكحوليات. أما الأسباب الأهم اللي ما ينفعش فيها اجتهاد ولا فتي هي مشاكل الأنف والحنجرة والعيوب الخلقية اللي بتستدعي بالضرورة زيارة الطبيب المختص لإصلاحها وإنهاء المشاكل والأخطار المتكررة يومياً بسبب الشخير. اهلا بكم. بحب انا قوي نوعيه معينه من الافلام في السينما الامريكيه ما عادتش بتتعمل، لانه حتى السينما الامريكيه فيها مشاكل كبيره دلوقتي. هي انه القصه تبدا بانه في غلطه معينه في شيء، في حاجه غلط في شيء معين، في جرم معين، ميستيك معين عمله شخص فادى الى كوارث رهيبه. فيقول لك المثل العربي المشهور: معظم النار من مستصغر الشر. اللي هقوله لكم ده قصة مخيفة جدا. هبدأها الأول من الآخر للأول. حادثة، واحد عمل حادثة رهيبة وغريبة. دخل بالعربية في وسط الطريق اللي في النهار والدنيا تمام ونور في كل حتة، طير ناس من على حاجة أو دخل في مبنى أو دخل في كشك. حادثة غريبة جدا. جابوا الشخص بقى اللي عمل الحادثة ده. عملت الحادثة ليه يا أستاذ؟ ده لو حد حقق في الموضوع ولو كان هو صادق هيقول لك أنا نمت وأنا سايق. يا خبر اسود، نمت ليه؟ يعني إيه نمت وأنت سايق؟ أنت ما نمتش قبليها؟ أنا ما بعرفش أنام كويس. شوف بقى، احنا هنمشي مع الراجل بكلام حقيقي بدراسة حقيقية. ليه ما بتنامش كويس؟ لأن أنا طول الليل بشخر. طب ما أنت بتنام. لا، ما هو الشخير بيخليني أصحى من النوم، وصوت الشخير نفسه وصعوبة دخول الهواء، في سدة تنفسية بتجيلي وأنا نايم، فبصحى من النوم لأنه مفيش أكسجين داخل جسمي. هذا الشخص في النهار بقى، شوفوا أنا بدأ لكم للآخر للأول. طول الليل هو بيشخر لأنه في سدة تنفسية، فنسبة الأكسجين اللي داخله جسمه قليلة. طول اليوم أساسا دخول الأكسجين في جسمه قليل، تركيز ثاني أكسيد الكربون في جسمه بيعلى. ثاني أكسيد الكربون ده الغاز الذي إذا عالي في الجسم يسبب النوم، يسبب النعاس. فتلاقي الناس دي بتنام، ممكن تنام في إشارة المرور. مرة حد قالها لي، قال لي أنا العربية سايق، ده لسه يعني هو ده سنة أولى زي ما بيقولوا، وهو سايق يقف بالعربية يصحى من النوم في إشارة المرور على ناس الشارع كله بيزمر له وراه، مظلومين يا عيني، وقفوا وراه وهو نام. اصحى يا عم فوق. المستوى الثاني بقى، مرحلة سنة تانية، يعني إنه هينام وهو سايق، مش هينام وهو في الإشارة، لا هينام بقى والعربية ماشية. فده طبعا كارثة. هذه القصة مثيرة جدا ومخيفة جدا. أكمل لكم القصص مع ضيفي العزيز، القيمة العلمية الكبيرة والاسم القدير في عالم الأنف والأذن والحنجرة، الأستاذ الدكتور هشام إبراهيم، استشاري الأنف والأذن والحنجرة، دكتور الأنف والأذن والحنجرة، واستشاري العلاج بالليزر.
من كليه الطب جامعه القاهره، زماله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، والاستاذ الزائر بمستشفى رويال كير بالخرطوم. اهلا بيك يا دكتور اهلا هشام. يا دكتور ايمن بيك. اللي انا حكيته ده بيحكوا لك اكتر واكتر في العياده. ده يوميا. اه دي زي ما بيقولوا الحكاوى اليوميه اللي بسمعها، واكتر من كده بمراحل كبيره. كوارث كمان بتحصل، ده في ناس كوارث. بتنام وهي بتشتغل على مكن خطير. دي مشكله في منتهى الخطوره، واذا ما كانش حد ينتبه لاهميه حاجه زي كده. هو الخطوره مش في الشخص نفسه، كمان مش على الشخص نفسه، الخطوره على الاخرين زي ما حضرتك تفضلت وقلت. الخطوره فعلا في موضوع السواقه وموضوع التريلات وموضوع التراكس. هو الحوادث بتاعت زمان اللي هي الاتوبيس اللي نط من فوق الكوبري ده كان بيبقى نام. بالظبط كده. بالظبط، لو فعلا في يعني تسلسل احداث مظبوط، وخدوا منه تاريخ مظبوط وقصه مظبوطه، هيقول لهم كده، هيقول لهم انا بنام وانا سايق وغصب عني. هيعمل. هو ما كانش المشكله ان الفتره السابقه جدا، عشرات السنين السابقه، ما كانش فيه الوعي الطبي المظبوط ولا الميديا المظبوطه اللي بتوصل للناس المعلومات ببساطه شديده. زمان كانت الناس بتيجي عشان بس بيشخر، ويعني لما كنت كاتب مركز شخير، كانت الناس بتيجي وتقعد، شو حضرتك بتضحك؟ كان الناس تيجي تضحك وتقوم تبص في الارض. انا بضحك لان انا اول مره شفت فيها يافطه مكتوب عليها مركز الشخير. كنت في زياره لاحدى المدن واليافطه دي، وكان معايا حد فراح سالني بتلقائيه شديده هو الشخير حتى الشخير له مركز؟ قلت له طبعا. قلت له ده شيء متاخر جدا، وكان الكلام ده في يعني سنه 2000 مثلا او 2001. ده 2000 ده حديث من 23 سنه. ده حديث. لا ده زمان لما كنت بقول انا بعالج الشخير، كانت الناس تيجي اولا بس ما كنتوش بتكتبوا زمان على اليافطه علاج الشخير. بالظبط كده. انت كتبت على اليافطه علاج الشخير من كام سنه بجد؟ ده سؤال يعني. انا كاتب علاج الشخير من 20 سنه. من 20 سنه. من 20 سنه. هو دي بدايه على فكره. دي بدايه ان الناس تحط على اليافطه. كان الاول كله انف واذن انف واذن وحنجره وخلاص. وكانت يمكن اول يافطه يتحط عليها كلمه علاج شخير يمكن على مستوى الشرق الاوسط كله. والله طبعا. ما هو كان بدايتها من 20 بالظبط كده. وكانت بقى بناخد بقى تريقه وبناخد كلام وشيء. النهارده بقى زمان كان تيجي الست تحط وشها في الارض والراجل يحط وشه في الارض، اصل مش عارف في صوت كده بيقولوا. النهارده لا، النهارده بيجوا مسجلين لبعض وبيتكلموا بكل اريحيه، وجايين لي من في فيلم لهاني رمزي هو السبب في الحكايه دي. اسمه محامي خلع. ايوه. مشهد مشهور جدا. هي جت تقول انا عايزه اتطلق في الفيلم. ليه يا ستي؟ عشان بيشخر. طب راح مسجل لنفسه، وكانت اول مشهد في السينما المصريه واخر مشهد بالظبط اتعمل فيه الحته دي. فطبعا الدنيا اتغيرت جدا، والميديا غيرت، والسوشيال ميديا وكل الكلام ده الحقيقه عمل طفره في فهم الناس وتقبلهم لهذا المرض. وقد ايه النهارده الناس بتيجي بالحقيقه بيريحونا انا جدا. ليه؟ بيجوا اولا الحمد لله احنا عندنا آلاف الحالات على اليوتيوب متصورين قبل العمليه وبعد العمليه. فالعيان النهارده بيجي باريحيه جدا، بيتفرج وبيجي يقول لي انا بتابعك بقالي سنه وسنتين وثلاثه، وجاي لك انا الحاله بتاعتي شبه الحاله الفلانيه. فهو حتى بيكاتيجورايز نفسه، بيحط نفسه في ليفل معين، انا الحاله دي. فالنهارده الدنيا اتغيرت طبعا. الشخير مهم. طب احنا عندنا شخير ونوم. شخير ونوم دول الاثنين البطلين بتوع القصه. الدنيا رايحه جايه، يعني قله المشاكل بتاعت النوم وبوظان النوم يؤدي للشخير، ولا الشخير هو اللي بوظ النوم؟ طبعا الاثنين بيعملوا بعض. يعني الشخير بيؤدي الى النوم، والنوم بيؤدي الى الشخير. يعني ايه؟ ايوه. يعني ايه؟ اولا كلمه شخير يعني صوت عالي وتوقف نفس. كويس؟ فصوت عالي وتوقف نفس فترات طويله طول الليل 8 ساعات، ده بيؤدي الى ببساطه ان اللي احنا اتكلمنا في الكلام ده كتير جدا. فالشخص بيبقى مرهق جدا. فايه يعني مرهق ليه؟ هو تقريبا بيبقى 8 ساعات ما بين النوم والصحيان. بس ال8 ساعات دول اكشولي وفعليا هو ما بياخدش 8 ساعات نوم، هو بياخد منهم 2 أو 3 ساعات. بس هو لازم يكمل ال3 ساعات دول ب8 ساعات نوم. فيعمل ايه؟ يبقى طول النهار مدروخ، طول النهار ما بين ان يجي يقول لي كده، يقول لي انا طول النهار انا دماغي مش مظبوطه، طول النهار عايز انام، طول النهار اروح المكتب بنام، اروح اركب في الاتوبيس انام، اقعد في الاجتماع انام. اذا
فالشخير عشان ما بيخليش الشخص ينام كويس فبيكمل نومه بقيه النهار. طب ازاي النوم يؤدي لشخير؟ لخبطت النوم يعني. لخبطت النوم تؤدي لشخير، دي مهمه جدا. ليه بقى؟ لان انا لخبطت النوم يعني انا مثلا شخص النهارده راجع عمل مجهود فظيع، صاحي من اذان الفجر الساعه 5 لغايه الساعه 10 بالليل وهو بيلف، هيرجع طبعا احنا خلصان. الحاله العضليه بتاعته في كل حته في جسمه، الماسل تونز بتاعته بتبقى في منتهى الارهاق، مرهقه جدا. ده لما بينام النوم بتاعه ما بيبقاش نوم طبيعي، بيبقى نوم عايز اقول باسترخاء شديد جدا. الماسل تونز عنده او طبيعه العضلات بتاعت كل حته في جسمه مرتخيه جدا. حتى عضلات الحلق، حتى عضلات الزور اللي هي بنسميها اللهاه والحلق، العضلات دي لما بترتخي جدا في الحالات الغير طبيعيه بتاعتها الغير حالات الشخير بتؤدي الى شخير. عشان كده انا الجمله الشهيره بتاعتي لما يجي حد يقول لي بشخر، اول سؤال يوميا ولا لما بتبقى مرهق؟ عشان ده طريقين مختلفين. لما بيبقى بيشخر في اليوم التعب اللي هو كل اسبوع يوم، اقول له لا ده مش حالات ده مش شخير مرضي، ده شخير طبيعي جدا بسبب ارتخاء في العضلات في كل حته في الجسم، وده اللي بيؤدي للشخير. وده اللي حضرتك النوع الثاني اللي هو النوم بيؤدي الى النوم الكتير او الارهاق الشديد او الكلام ده كله يؤدي الى شخير. انما الشخير المرضي بتاعنا هو الشخير اليومي المنتظم اللي ما فيش يوم بيعدي تقريبا الا لما بيبقى فيه شخير وانقطاع نفس. طيب السؤال اللي هساله لحضرتك دلوقتي سؤال جمهور، يعني الجمهور بيسال بالطريقه دي: هل عمليه الشخير عمليه ثابته زي بالظبط كده كانه مقاس ثابت بينزل لكل الناس، بيتعمل فيه حاجز انفي له لزتين لحميه، ولا عمليه تفصيليه كل استاذ سليم غير الاستاذ عبد الله غير المدام وفاء، كل واحد فيهم بتتفصل له العمليه على حسب حالته؟ ده سؤال هايل جدا. ليه؟ لاننا تقريبا كل عمليات الشخير عندنا بيبقى تقريبا كل الحاجات اللي بنعملها كاسماء هي واحده. يعني ايه؟ يعني مثلا بيجي العيان بكشف عليه بيبقى عنده عوجه في الحاجز الانفي مثلا. عوجه الحاجز الانفي درجات، في مثلا حد عنده 10% وفي حد عنده 80 و90% بسبب كسر او خبط، لكن دي عوجه ودي عوجه. دي نمره واحد. نمره اتنين، تضخم الغضروف زي ما بنقول دايما بيبقى سكندري او نتيجه لعوجه الحاجز الانفي. ثلاثه، تضخم اللوز او وجود اللوز في حد ذاته في عيان الشخير والخنقه، حتى لو اللوز نفسها مش متضخمه ولكن حتى لو صغيره بتبقى مترهله. عاده 100% في كل عيانين الشخير سقف الحلق واللهاه بيبقوا فيهم ترهل، وكذلك عضلات الحلق. فاحنا بنعمل الكلام ده كله. ارجع بقى لسؤال حضرتك، هو دي اسطمبه لكل العيانين؟ شوف حضرتك النو هاو بتاع الشخير في اللي هقوله دلوقتي، ان كل الحاجات دي بتتعمل الفنيه الفنيات بقى بتاعت الشخير، التركه بتاعت الشخير في اللي انا كعمليه في اللي انا هقوله. الحاجه الوحيده اللي في كل اللي انا قلته بتتعمل كلاسيك واي حد طبيعي ممكن يعملها، استئصال اللوز. استئصال اللوز بتتعمل بطريقه كلاسيكيه جدا، بنشيل اللوز بنسبه 100% زي اي شيء لوز. دي الحاجه الوحيده اللي ما فيهاش فنيات قوي. تمام كده. انما تعالى للباقي بقى. الباقي ده هو التفصيل. هو المشكله الكبيره. هو السؤال نمره واحد، هل سقف الحلق واللهاه زي ما حضرتك قلت كده وللعيان نمره واحد واثنين وثلاثه واربعه بعملهم زي بعض؟ استحاله. ده انا حتى المنظار التشخيصي اللي انا بعمله والكشف بتاعي اثناء الكشف، الديسيجنز او القرار اللي انا باخده بيتغير بنسبه 20% جوه اوضه العمليات. ليه؟ لان جوه اوضه العمليات العيان بيسترخي معايا 100%، فبيبان معايا نسبه الليونه واسترخاء وارتخاء عضلات كل من سقف الحلق واللهاه وعضلات الحلق. وهم الثلاثه دول المشكله العويصه والمشكله الخطيره في عمليات الشخير. اللي ما يعرفش يعمل الثلاث حاجات دول بنسبه
مهاره 100% ما يقدش ايده في عمليه شخير، لان الثلاث حاجات دول لو اتعاملوا مش مظبوط، يا اما العيان يا اما العيان هيخاف جدا يشتغل فيبقى التحسن مش كويس، يا اما يشتغل باجريسيف بطريقه زياده عن اللزوم ويؤدي لاختناق العيان بلا رجعه. وهي دي الخطوره. بيجي لنا عيانين مش يعني فعلا من فتره انا جالي عيان مش عايز اقول مين وعلى مستوى ايه، عمل له عمليه وجاي يعني وكانت بنت الحقيقه عندها بتاع مثلا 16 17 سنه، للاسف ما قدرتش اعمل لها حاجه لان حصل تليف في منطقه سقف الحلق واللهاه، ما تليف نسبته 90% خلى مجرى التنفس عندها 10%. للاسف ملهاش علاج. هي دي الخطوره بتاعت عمليات الشخير، ان ما حدش يجرؤ يدخل فيها الا لما يبقى خبراته في الجزئيه دي بالذات. يعني الحاجز الانفي مثلا ما عملوش بنسبه 100%، عملوا 80% 70%، ممكن نتدخل مره تاني ونصلحه، الا لو كان في ثقب للاسف بيبقى صعب جدا. الغضروف ما عملوش كويس قوي او ما عملوش خالص او وات ايفر بقى هو عمل ايه، لكن في حاجات دي مناطق يمكن التعامل معها مره تاني. اللي هو الغضروف والحاجز الانفي. لكن سقف الحلق لا. سقف الحلق ده اولونان يا يتعمل مظبوط يعني مني بقى. لا ابوس ايدك ما تمدش ايدك فيه بالظبط كده. دايما عمليات الشخير والناس بدات تفهم الكلام ده لازم تعمل في مركز متخصص لعمليات الشخير، يعني لازم يبقى فيه فريق عمل او بمعنى اصح تجهيزات خاصه بهذه النوعيه من الجراحات. طبعا 100%. ليه؟ لان انا قعدت فتره طويله برضه بشتغل زي اي حد. العيان بيجي لي اوديه مستشفى، باخد الاجهزه معايا، عمليه مرهقه الحقيقه ما تعرفش حضرتك قد ايه. وطبعا عشان اطلب من المستشفى ان هي تجهز لي الاجهزه بتاعه الشخير الخاصه بالشخير، سواء كان كوبليشن، سواء كان راديو فريكونسي، سواء كان شيفر، سواء كان مناظير مخصوصه، سواء كان المناظير بتاعه التخدير، لان عيان الشخير ما بيتخدرش بسهوله. عيان الشخير وخاصه في حالات التوقف النفس والحاجات دي، والعيانين الاوفر ويت 140 و150 كيلو وشخير وخنقه وضغط وسكر، قصه كبيره في تخديره. فالحقيقه المركز المتخصص لجراحات الشخير ده بيضم كل شيء. اولا بيضم البيرسونال اللي هم الاشخاص المؤهلين والمدربين، من اول ما بيخش المريض بيعرفوا ازاي يتعاملوا معاه، سواء كان بيه عمل فحوصات الشخير الكامله، سواء كان اكسجين وطول ولهاو وحلق وقياسات كامله، دي نمره واحد، سواء كان في المناظير اللي موجوده. لكن الاهم طبعا اوضه العمليات النهارده اذا ما كانش يبقى فيها على الاقل 4 اجهزه اساسيه للشخير، ما تعتبرش الحقيقه اوضه عمليات مجهزه للشخير، وتبقى فيها نواقص كتير جدا. عشان كده العيان لما بيجي بيقول لي انت هتعمل لي العمليه بالكوبليشن اللي احنا سمعنا فيه واللي احنا شفناه، ولا هتعملها لي بالراديو فريكونسي، كانت بتبقى اجابتي دي عباره عن كلها ادوات واجهزه موجوده عندي، انا بختار الجهاز احسن جهاز لاحسن نقطه بشتغل بيها. فهي دي ميزه المركز الحقيقه، بيبقى سواء كان التخصص موجود، سواء كانت الاجهزه موجوده، سواء كان العماله المدربه اللي موجوده، سواء كان قبل العمليه واثناء وبعد العمليه. انت نورتنا واسعدتنا وكالعاده ابدعت. هتستغرب بقى من يعني حاجه هارفارد قالتها، هارفارد قالت ايه؟ قالت لك مشاهده التلفزيون 4 ساعات في اليوم بيزود فرص، او بمعنى اصح بيسيء او بيسوء حاله الشخير. انا حبيت قوي لا وايه بقى؟ قال لك انه الشخير ده البريطانيين بيأرق تلت الازواج، يعني تلت المتجوزين في بريطانيا بينزعجوا جدا من شخير ازواجهم. دي نسبه قليله بالنسبه لنا احنا، دي نسبه قليله. ولذلك انا برضو انا في رايي يعني ان كل واحد يعني ينام في اوضه لوحده. انا فكره ان انام في نفس الاوضه مع مش يعني ينام، طالما ربنا فاتح علينا وعندنا كذا اوضه كل واحد ينام في اوضه. ليه بس؟ انا كل ازواجي اللي بيجوا لي بلمهم من الاوض كلها واحطهم في اوضه واحده. بعد كده بيوصل من اوضه لاوضه، يعني هي ما احنا بنمنع الكلام ده عشان يرجعوا اوضه واحده.
نورت. اشكرك يا ضيف دكتور ايمن. العزيز القيمه العلميه القديره والاسم الله من الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن والحنجره واستشاري العلاج بالليزر وزماله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، والاستاذ الزائر بمستشفى رويال كير بالخرطوم، واحد من نجوم عالم الانف والاذن والحنجره، كان ضيفا كالعاده مبدعا في واحده من حلقاتنا المثيره جدا، الشخير والنوم، هذه الثنائيه المخيفه للغايه. خليكم دايما معنا. سلام. انا اسمي حماده ابراهيم عوف. كنت تعبان جدا، يعني انا ما شفتش يوم راحه بقالي 10 سنين. بشتكي من شخير، بشتكي خنقه وانا نايم، دايما صداع هنفجر وانا نايم لدرجه الموت. بقالي 10 سنين بنام وانا ماشي وانا راكب العربيه. فالدكتور هشام اول ما شاف الحاله قال لي عمليه على طول، لازم تدخل عمليه باسرع وقت، من عندي او عند غير، لازم عمليه تدخل عمليه. وبعد ما عملت العمليه انا حاسس ان انا ندمان ان ما عملتش من زمان، شايف ان انا حيات بعد ما كنت ميت، عذاب اتعذبت، عذاب 10 سنين ما بعاني ليل ونهار، شخير شرقه وانا نايم، بشرق وانا نايم. حتى كان رجليا بتوجعني، انا عندي رجلي ورم من هنا، ورم في رجلي. من بعد العمليه الورم خف. انا مش عارف هل كان اللوز مقصره، لان الدكتور هشام عمل عمليات صعبه جدا، شال اللوز. انا عندي 48 سنه، شال اللوز كانت منتهيه خالص، وبفضل الله انا حاسس ان بقيت واحد تاني. يعني انا بص، حتى اي حاجه في الدنيا تساوي ما تساويش لحظه الواحد ينام ساعه ولا ساعتين. انا معايا فيديوهات شخير اللي يسمعها يقول لك منتهي. بس الحمد لله النهارده عدت بنام، بنام بال5 ساعات و6 ساعات. انا كنت احسد الناس ان هي نايمه على ان هي تنام 5 دقائق، قسما بالله كنت بشوف الناس بقول بتنام ازاي.